الحمد لله الذي أذل بالموت رقاب الجبابرة وكسر بقوته ظهور الأكاسرة. الحمد لله الذي سير بقدرته الفلك والفلك. الحمد لله النافذ أمره الدائم بره الشديد بطشه وقهره الواجب حمده وشكره لا يرجى إلا نفعه ولا يخشى إلا ضره. فتبارك اسمه وجل ذكره لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. اللهم أنت الجواد ومنك الجود. اللهم أنت الغني ومنك الغنى. اللهم أنت الغفور ومنك المغفرة. اللهم أنت الهادي ومنك الهدى. اللهم أنت المنان ولك المنة. اللهم أنت الشاكر ولك الشكر. اللهم أنت العزيز ومنك العزة. اللهم أنت القوي ومنك القوة. اللهم أنت القدير ومنك القدرة. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم عطفت علينا قلوب الآباء ونحن صغار وضاعفت علينا نعمك ونحن كبار وواليت إلينا برك مدرار وجهلنا وما عاجلتنا مرار. فلك الحمد إذ ألهمتنا من الخطأ استغفار. ولك الحمد فارزقنا الجنة واحجب عنا بعفوك النار. ولا تهتكنا يوم البعث فتجعلنا بين الناس عار. ولا تفضحنا بسوء أفعالنا فتنكسنا ذلة وانكسار. اللهم إنا دعوناك طالبين ورجوناك راغبين واستقلناك غير مستنكفين إقرارا لك بالعبودية وإذعانا بالربوبية. فأنت الله الذي لا إله إلا أنت. لك ما سكن في الليل والنهار وأنت السميع العليم. اللهم إن كنا مقصرين في حفظ حقك والوفاء بعهدك فأنت تعلم صدقنا في رجاء رفدك وخالص ودك. اللهم تعلم عيوبنا فاسترها وتعلم حاجاتنا فاقضها. كفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم يا من خلق الإنسان وبناه واللسان وأجراه يا من لا يخيب من دعاه هب لكل منا ما رجا هب لكل منا ما رجا وبلغه من الدارين منى. إلهنا إلهنا ذكرنا النطق بلا إله إلا الله إذا دنا الرحيل وأزف التحويل. إلهنا ذكرنا النطق بلا إله إلا الله إذا يبس منا اللسان وارتخت اليدان. إلهنا ذكرنا النطق بلا إله إلا الله إذا شخصت العينان وبردت القدمان. إلهنا اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله.
اللهم يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا راحم المذنب إذا انطرح بين يديه وأناب، نسألك أن تعيذنا من الهلكات ومن دار السعير والدركات، وأن تباعد بيننا وبين النار وما فيها من الأغلال والنفحات. اللهم أصلح فساد قلوبنا، وأصلح شبابنا، وأصلح نساءنا. اللهم أصلحنا يا مصلح الصالحين. اللهم أنزل على هؤلاء الحاضرين رحمة من عندك ترحم بها شيوخهم، وتصلح بها شبابهم، وتهدي بها نساءهم، وتقضي بها ديونهم، وتغني بها فقيرهم، وتشفي بها مريضهم، وتدخلهم بها الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، نسألك اللهم الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا قريب في علوه، يا علي في دنوه، يا ذا الطول والقوة، نسألك عزا ونصرا وتمكينا لإخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم في الشام، وانصرهم في العراق، وانصرهم في فلسطين، وانصرهم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا السنة في الشام، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم أنزل عليهم عافيتك وارفع عنهم بلاءك. اللهم أصلح ولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين، واجعلهم نصرة للدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، واغسل دنس خطايانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه.